السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. كنعتذر بزاف لأني تأخرت باش نوضع الجزء الأخير من تصحيح طرونت ليميت. يعني كنا ديجا شفنا لا بروميير بارتي لا دوزيام بارتي، كنا شفنا فيها 20 ليميت درنا لهم التصحيح. بالنسبة للتلاميذ اللي باقي ما شافوش التصحيح ديال لي 20 ليميت الأولى تلقاوهم في لا ديسكريبسيون. يلا ونمروا لا ليميت نيميرو 21، لا ليميت كون x تون فيغ بلوس لانفيني غاسين x plus racine x plus racine de x moins racine de x. هنا أول حاجة غادي نديرو لو رومبلاسمون ديريكت بالبلوس لانفيني وغادي نشوف واش بإمكاننا نخرجها بلو رومبلاسمون ديريكت. هنا تعطينا بلوس لانفيني، هنا تعطينا كذلك بلوس لانفيني، غاسين دو بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني، بلوس لانفيني بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني مع لا غاسين كذلك بلوس لانفيني. يعني هادشي كامل اللي عندي هنايا غادي يعطينا بلوس لانفيني. مي هنا كيف كتشوفوا هادشي اللي وسط لا غاسين غيعطينا بلوس لانفيني، دونك ملي ندخل لا غاسين يبقى بلوس لانفيني. مي افيك لو موان غتولي موان لانفيني. بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني، يعني خصني نفكر فشي طريقه باش نحيد هاد فورم انديتيرميني. يلا لاحظ معايا شوف كيفاش، يلا لاحظ معايا شوف كيفاش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني. يعني اول حاجه غادي نبدا بها غادي ندير كونجوغي، لان كنشوف لا غاسين يعني بالضروره خصني ندير لو كونجوغي باش نحيدو عليها. انا مباشره عارفين لو كونجوغي دو ا موان بي سي ا بلس بي، يعني نكتب مباشره شنو يعطيني اللي هي ا كاري موان بي كاري. واش متفقين معايا؟ بلس غاسين دو اكس بلس غاسين دو اكس، هكذا. هذه كامله هي بي، ندخل لها الكاري تولي كذلك اللي هي اكس سور غاسين دو اكس بلس غاسين x بلس غاسين دو x. فهاد لو موان غادي ندير بلس لان هذا هو لو كونجوغي اللي ضربت فيه الفوق. واش متفقين؟ وهنايا غاسين دو x. شوف معايا واش كاين شي سامبليفيكاسيون. هي كاينه هادي مع هادي. شنو غتبقى لينا؟ غاسين دو x بلس غاسين دو x. هنايا كذلك لا رومبلاسيز، يعني غير بعينيا غيتبان لك بان الفوق تكون عندك لانفيني سور لانفيني، ولانفيني على لانفيني هي فورم انديتيرميني. خصني نحاول كيفاش ندير باش نحيدها. يلا شوف معايا كيفاش نحيدوها. لا ليميت كون x تون فيغ بلوس لانفيني، هنا غادي نحاول نفاكتوريزي بالاكس. يعني لا فاكتوريزي بالاكس شنو غتبقى؟ هي 1 بلوس 1 سور غاسين دو اكس، لانني الا ضربت الاكس فوا 1 سور غاسين دو اكس شنو غتعطينا؟ عارفين اكس هي غاسين دو اكس فوا غاسين دو اكس فوا 1 سور غاسين دو اكس، تمشي وحده مع وحده تبقى غاسين دو اكس هي اللي عندنا هنايا، يعني هي اللي عندنا لداخل. يعني لا فاكتوريزاسيون ديالنا راها صحيحه. الشيء اللي عندي وسط لا غاسين هادي لا فاكتوريزاسيون ديالو. واش متفقين؟ مزيان حتى لهنا راه كلشي مزيان. شنو غادي ندير دابا؟ سور دابا لاحظ معايا في لو دينيميناتور لا فاكتوريزيت بالاكس شنو غادي يبقى؟ غتبقى 1 بلس، وغادي نحاول بما ان الاكس ما كايناش انا غادي نقسم عليها، غادي نكتب هادشي كامل اكس بلس غاسين دو اكس وندير سور اكس هكذا، وغادي تكون لا فاكتوريزاسيون ديالي صحيحه. بلس غاسين دو اكس، يعني حتى لهنا كيبان ليا واقيلا كلشي واضح. لا تعطينا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني غاسين دو اكس فاكتور دو 1 بلس 1 سور غاسين دو اكس. لتحت شنو يبقى ليا؟ غاسين دو اكس فاكتور دو 1 بلس. دابا لاحظ معايا بغيت ندخل كلشي وسط لا غاسين، بغيت هاد الاكس كذلك ندخلها وسط لا غاسين، يعني كانت عندي غير اكس، يعني بامكاني نديرها ليا غاسين دو اكس كاري، ندخل كلشي وسط لا غاسين. واش متفقين؟ يعني شنو نكتب؟ هي غاسين هكذا دو اكس بلس غاسين دو اكس سور اكس كاري. واش متفقين؟ هنا كتشوفوا غاسين دو ا فوا بي هي غاسين دو x fois racine de 1 plus 1 sur racine de x. واضحة؟ لأن racine de a fois b اللي هي racine de a fois racine de b. sur أنا كيف كتشوفوا عندي racine de a fois b اللي هي racine de a fois racine de b. مي فوقاش يمكن ليا ندير هاد racine de a fois racine de b؟ خصها تكون ال a و ال b
بجبهم بوزيتيف. هنا غادي ندير لا سامبليفيكاسيون ديالي. شوف معايا، هنا عندنا اكس سور اكس كاري، هنا عندنا ا بلس بي سور سي اللي غتبقى لينا 1 سور اكس. وهنا شنو غتبقى ليا؟ لاحظ معايا، غادي تبقى 1 سور غاسين دو اكس فوا اكس، ولا نكتب اكس غاسين دو اكس. واش متفقين؟ شوف معايا غير هادي، غادي نحاول نكتب لكم اكس بلس غاسين دو اكس سور اكس كاري. شنو هي؟ اللي هي اكس سور اكس كاري بلس غاسين دو اكس سور اكس كاري. هادي باينه شنو تعطينا، اللي هي 1 سور اكس. مي هادي شنو هي؟ هي غاسين دو اكس سور اكس فوا غاسين دو اكس فوا غاسين دو اكس. تمشي وحده مع وحده، شنو يبقى؟ اللي هي 1 سور اكس غاسين دو اكس. هي هادشي اللي كتبت هنايا. واضح؟ يعني بالامكان دابا نحيد عليه هادشي وندير بلس غاسين دو اكس هكذا. واضح؟ يلا نزيدو لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. هنا عندي لا فاكتوريزاسيون بغاسين دو اكس الفوق، هنا كذلك لتحت غادي نحاول نفاكتوريزي بغاسين دو اكس، لان كاين هنا وكاين هنا. هاهي غاسين دو اكس فاكتور، شنو يبقى؟ تبقى غاسين دو 1 بلس غاسين هكا، نحطو شي شويه لتحت، ندير 1 sur x plus 1 sur x غاسين دو x. مزيان، بلس 1 لأن فاكتوريزيت بالغاسين دو x. الفوق تكون غاسين دو x فوا غاسين دو 1 بلس 1 sur غاسين دو x. غادي نسامبليفي بالغاسين دو x. شنو غتبقى ليا دابا الحساب؟ هادي اللي عندنا 1 sur غاسين دو x اون بلس لانفيني اللي هي زيرو ياك، وهادي كذلك اون بلس لانفيني زيرو، وهادي زيرو. شنو غتبقى؟ تبقى الفوق غاسين دو 1 اللي هي 1، وهنايا تبقى غاسين دو 1 بلس زيرو بلس زيرو اللي هي 1، و 1 بلس 1 سي 2. يعني لا ريبونس اللي هي 1 دومي. واش متفقين؟ ونجي نكتب كار هادشي اللي درتو هنايا غير بروفيزوار. نجي نكتبو لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو 1 sur x égale la limite quand x tend vers plus l'infini 1 sur x racine de x égale la limite quand x tend vers plus l'infini 1 sur racine de x égale à 0. ونمروا la limite numéro 22, la limite quand x tend vers plus l'infini racine de x moins racine de 2x plus 3 sur racine de x carré plus 1 moins x. هنا كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد لا ليميت؟ اول حاجه كنشوف هاد لا غاسين هنا وهنا، يعني تنقول خصني نحيد عليا هاد لا غاسين. كيفاش نحيد لا غاسين؟ خصني ندير لو كونجوغي، شي كامل كنعرفو. يلا نديرو لو كونجوغي. عندنا اكس طون فيغ بلس لانفيني، لو كونجوغي اللي غادي يكون في لو دينيميناتور فاوت الموا غادي ندير بلس، يعني مباشره. عرفتوني شنو نكتب؟ يعني غادي نضرب هنا فاكتور دو ا بلس بي اللي تكون غاسين دو اكس كاري بلس 1 بلس اكس اللي تعطيني مباشره اللي هي اكس كاري بلس 1 موان اكس كاري. واش متفقين؟ هادي حيدتها عليا دابا، ضربت في لو كونجوغي اللي عطاتني هنا، وهاديك لو كونجوغي اللي ضربت فيه غادي نجي نحطو هنا. شنو هو لو كونجوغي اللي قلت لكم؟ هي اكس كاري بلس 1 غاسين دو اكس كاري بلس 1 بلس اكس. دابا تهنيت على هادي صافي ساليت منها. دابا بقى ليا لو كونجوغي لهذا، ملي ندير هذا لو كونجوغي شنو يعطينا؟ غادي يعطيني اكس موان، وشوف معايا مزيان، موان 2 اكس موان 3، راه ماشي بلس 3 لان هادي راه اونتر بارونتيز. لان لا كانت تبقى ليا غير هادي هي الأ موان بي، ملي ندير أ بلس بي راكم عرفتو شنو هي أ بلس بي، غتعطينا اللي هي أ كاري موان بي كاري. واش متفقين؟ يعني هاد الأ كاري اللي تبقى منها هي إكس موان بي كاري، راه هادي اونتر بارونتيز الموان تدخل على 2 إكس هي موان 2 إكس، والموان تدخل على بلس 3 تولي موان 3. واش متفقين؟ وهنا ندير لو كونجوغي، لو كونجوغي اللي هو غاسين دو إكس بلس غاسين دو 2 إكس بلس 3، وهو كلشي مزيان. واضح؟ يلا شوف معايا واش كاين شي سامبليفيكاسيون نديروها. لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني، هنا اكس موان 2 اكس اللي هي موان اكس موان 3، موان اكس موان 3. واضحه؟ موان اكس موان 3 فاكتور غاسين دو اكس كاري بلس 1 بلس اكس.
شنو يبقى لينا في لو دينوميناتور؟ غتمشي ليا الاكس كاري مع الاكس كاري تبقى ليا بلس 1. عندنا 1 فوا غاسين دو اكس بلس غاسين دو 2 اكس بلس 3 تبقى هي غاسين دو اكس بلس غاسين دو 2 اكس بلس 3. دابا لاحظ معايا شنو غادي ندير. غادي نحاول نفاكتوريزي هنا بالاكس وهنا كذلك نفاكتوريزي بالاكس، وغتكون عندي اكس فوا اكس يعني نفاكتوريزي بالاكس كاري. هنا تكون عندي اكس كاري. انا جايكم تشوفوا كيفاش. التلاميذ اللي باقي ما فهمونيش شنو قصدت. قلنا انا ملي نفاكتوريزي بالاكس في التعبير هذا شنو تبقى هي اكس فاكتور دو موان زان ياك موان 3 سور اكس. هنا كذلك غادي نفاكتوريزي بالاكس، راه عندي لا ملتيبليكاسيون هنايا. هنا تبقى اكس وندير وسط لا غاسين هكذا ندير 1 لان الاكس ملي فاكتوريزيت بها راه بقات منها 1 وهذه هادشي اللي وسط لا غاسين نكتب غاسين اكس كاري بلس 1 سور اكس. فاطمه نكتب سور اكس نكتب سور غاسين دو اكس كاري لان اكس راه هي غاسين دو اكس كاري باش نقلل من الكتابه. يعني حتى لهنا راه كلشي واضح وباين. متفقين؟ هنا كذلك نخلي هاد غاسين دو اكس بلس وسط لا غاسين غادي نفاكتوريزي بالاكس تبقى اللي هي 2 بلس 3 سور اكس اللي تعطينا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. قلنا اكس فوا اكس اللي هي اكس كاري ها هي مزيانه اللي تبقى موان زان موان 3 سور اكس فوا 1 بلس كتب هادي كامله غاسين دو اكس كاري بلس 1 سور اكس كاري. هكا مزيان. واش متفقين؟ غاسين دو ا سور غاسين دو بي اللي هي غاسين دو ا سور بي. هنا بامكاني نكتب غاسين دو اكس فوا غاسين دو 2 بلس 3 سور اكس اللي تعطينا غادي نفاكتوريزي بالغاسين دو اكس غتبقى هي 1 بلس غاسين دو 2 بلس 3 سور اكس. واضحه؟ ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. بالنسبه لاكس كاري راه هي اكس فوا غاسين دو اكس فوا غاسين دو اكس. شنو يبقى ليا موان زان موان 3 سور اكس فاكتور دو 1 بلس غاسين. هنا كتشوفوا معايا ا بلس بي سور سي اللي هي ا سور سي عندنا اكس كاري سور اكس كاري اللي هي 1 بلس 1 سور اكس كاري. واش متفقين؟ هادي راه واضحه باش حولتها من هنا لهنا. سور غاسين دو اكس 1 بلس غاسين دو 2 بلس 3 سور اكس. حنا تقريبا نقولوا حنا سالينا. اجي نحسبوا نشوفوا شنو يبقى لي هنا. هادي زيرو ياك موان 3 سور اكس اون بلس لانفيني سي زيرو. هادي كذلك زيرو. هادي كذلك زيرو. لا تبقى شحال؟ تبقى لي 1 بلس 1 2. هادي كامله 2 تبقى لي هنا تبقى موان زان مي هنا تبقى غاسين دو اكس فوا اكس اون بلس لانفيني شحال هي بلس لانفيني. واش متفقين؟ غاسين دو بلس لانفيني غاسين دو اكس اون بلس لانفيني سي بلس لانفيني اي اكس اون بلس لانفيني سي بلس لانفيني. بلس لانفيني فوا بلس لانفيني بلس لانفيني. موان زان فوا 2 هادي كامله تعطينا اللي هي موان 2 بلس لانفيني فوا موان 2 سي موان لانفيني يعني الفوق راه عندي موان لانفيني صافي نعقل عليها. واضح؟ مي لتحت شنو يبقى ليا؟ غاسين دو 2 بلس 1 يعني موان لانفيني sur un nombre positif. moins l'infini sur un nombre positif شنو تعطينا؟ اللي هي موان لانفيني. هادشي كنا شفناه من قبل. يعني لا ريبونس مباشره غادي نكتب اللي هي موان لانفيني وعاد نجي ندير لا جوستيفيكاسيون. واش متفقين؟ نجي نكتب موان لانفيني يعني هاد الزيرويات وهادشي اللي كتبت لكم هنايا راه غير باش شرحت به وصافي. غادي ندير لا تعطينا اللي هي موان لانفيني وندير كار يعني كل حاجه بوحديتها كيف موالفين. لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو 1 سور اكس كاري ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو 3 سور اكس ايغال 0. هادي باينه اللي سالينا منها. شنو بقات ليا؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو اكس غاسين دو اكس سي بلس لانفيني. واضح؟
نتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم بالنسبه لهاد لا ليميت. يلا ونمروا لا ليميت نيميرو 23. ليميت كون x tend vers 0 x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 fois cosinus 1 sur x. هنا اللي درت لو رومبلاسمون ديالك تتلقى كوسينوس دو 1 سور 0، يعني هادشي ما خدامش هنا. كوسينوس 1 سور 0 ما يمكنش، لان كوسينوس دو لانفيني ما عندناش. بحال هاد لا ليميت هادي كيفاش نخدمها؟ غادي نخدمها بلونكادرومون. كيفاش لونكادرومون؟ حنا كنعرفوا بان كوسينوس ديما كومبري اونتر موان 1 et 1، يعني نكتب اون سي كو cosinus de 1 sur x compris entre moins 1 et 1. هنا كيف كتشوف معايا x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 راها بوزيتيف، راها بوزيتيف ياك. يعني بإمكاني نضرب لي دو كوتي في x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 وما يوقع والو. لا تولي ليا x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 fois cosinus 1 sur x. وهنا كذلك لا تعطينا موان، هنا x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 هكذا. وهنايا x à la puissance 4 plus x à la puissance 6. مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ بإمكاني ندخل لا ليميت هنا وهنا وهنا. لا تعطينا لا ليميت quand x tend vers 0 x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 fois cosinus 1 sur x compris entre la limite quand x tend vers 0 de x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 وهنايا la limite quand x tend vers 0 moins x à la puissance 4 plus x à la puissance 6. يعني إلا كانت عندي لا ليميت ديال هاد التعبير لا كانت هي ال وكذلك ديال هاد التعبير اللي هي ال، يعني نفس الليميت عندهم، يعني لا ليميت ديال هادشي اللي يكون لداخل اللي هو كذلك اللي هو ال. واش متفقين؟ غادي نكتب، لاحظ معايا، on a la limite quand x tend vers 0 moins x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 égale la limite quand x tend vers 0 x à la puissance 4 plus x à la puissance 6. عندنا لا ليميت اون 0، عندنا x à la puissance 4 plus x à la puissance 6. لا غومبلاسيت بالزيرو شنو تعطينا؟ هنايا موان 0 بلس 0 سي 0، هنا 0 بلس 0 سي 0، يعني 0. يعني هاد ال اللي هي 0. دونك لا ليميت quand x tend vers 0 x à la puissance 4 plus x à la puissance 6 fois cosinus de 1 sur x égale 0. صافي نعقلوا على هاد الميثود انتهينا. دابا نمروا نشوفوا لا ليميت نيميرو 24. لا ليميت quand x tend vers plus l'infini x plus sinus de x sur x carré plus cosinus de x. اول حاجه غادي نديرو غادي نفاكتوريزي بالاكس في لو نيميراتور، غتبقى ليا 1 بلس sinus de x sur x. لو دينيميناتور دابا غادي نفاكتوريزي بإكس كاري، شنو غتبقى؟ هي 1 بلس كوسينوس دو إكس سور إكس كاري. غادي نسامبليفيي، شنو غتبقى؟ غتبقى 1 سور إكس ياك، هنا إكس سور إكس كاري اللي هي 1 سور إكس، والفوق غتبقى 1 بلس سينوس دو إكس سور إكس سور 1 بلس كوسينوس دو إكس سور إكس كاري. يلا شوف معايا، هادي في البلوس لانفيني شنو تعطينا؟ لاحظ معايا مزيان، حنا كنعرفو بان السينوس دو اكس كومبري اونتر موان زا اي 1 ياك، موان زا اي 1. يعني باش نونكادري سينوس دو اكس سور اكس خصني ملتيبليي فوا 1 سور اكس. واش متفقين؟ بويسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني يعني اكس راها بوزيتيف، يعني بامكاني ندير سينوس دو اكس فوا 1 سور اكس، وهنا كذلك غتولي موان 1 سور اكس، وهنايا 1 سور اكس اللي هي سينوس دو اكس سور اكس كومبري اونتر موان 1 سور اكس وهنايا 1 سور اكس. قلت لكم من قبل لا كانت لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو 1 سور اكس ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني موان 1 سور اكس، يعني لا ليميت ديال هادشي اللي عندي ا دغوات كيساوي لا ليميت ديال هادشي اللي عندي ا غوش في لي دو كوتي كانوا كيتساواو. لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني
دو سينوس دو إكس سور إكس راه تكون هي زيرو. واش متفقين؟ وبهاكا نكون عرفت بان لا ليميت ديال سينوس دو إكس سور إكس اللي هي زيرو. وبنفس الطريقة تلقاو كوسينوس دو إكس سور إكس كاري اللي هي زيرو، يعني بلا ما نولي نعاودها بلا ما نطول عليكم الفيديو، يعني بنفس الطريقة هكذا تلقاها اللي هي زيرو غتبقى اللي هي ان سور ان، وهنايا ان سور إكس، عندنا ان سور إكس اون بلوس لانفيني اللي هي زيرو غتبقى زيرو فوا ان اللي هي زيرو. متفقين؟ ونكتب كذلك كار لا ليميت كون إكس تون فير plus l'infini de 1 sur x اللي هي 0. واش متفقين؟ ونمروا لا ليميت نيميرو 25 لا ليميت كون x tend vers moins l'infini sinus de x sur x carré plus 1. كيفاش نتعامل مع هذه؟ لاحظ معايا مزيان. غادي نحاول نفاكتوريزي في لو دينوميناتور بالاكس كاري لو مونوم دو بلو دوغري تكون بلس 1 سور اكس كاري. مزيان. الفوق غتبقى عندي غير سينوس دو اكس، يعني شنو يبقى ليا؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني وندير سينوس دو اكس سور اكس كاري نديرها فوا 1 وندير فوا 1 سور 1 بلس 1 سور اكس كاري. هذه كتابة صحيحة. مزيان. لا ليميت ديال هاد الشيء ديال هاد الطرف هذا شحال يكون في نظركم؟ هذه زيرو، يعني تبقى هنايا 1. واش متفقين؟ وهادي شنو تعطينا؟ هادي ديجا كنا شفنا بحالها اللي تعطينا زيرو. غادي نكتبها لكم، غادي نكتبو هنايا اون سي كو سينوس دو اكس كومبري اونتر موان 1 اي 1. هنا كيف كتشوفو اكس طون فيغ موان لانفيني، مي من الاكس كاري غادي تكون طون فيغ بلوس لانفيني. واش متفقين؟ حيت لا غومبلاسيت هنا موان لانفيني كاري تعطينا بلوس لانفيني، يعني اكس كاري راه بوزيتيف. يعني ملي ندير سينوس دو اكس فوا 1 سور اكس كاري تولي لي 1 سور اكس كاري هنا، وهنايا موان 1 سور اكس كاري. موان 1 سور اكس كاري او موان لانفيني سي زيرو، اي 1 سور اكس كاري او موان لانفيني سي زيرو، يعني سينوس دو اكس سور اكس كاري او موان لانفيني سي زيرو. واش متفقين؟ غنكتب اون لا ليميت quand x tend vers moins l'infini moins 1 sur x carré égale la limite quand x tend vers moins l'infini de 1 sur x carré égale 0. Donc, la limite quand x tend vers moins l'infini sinus de x sur x carré égale 0. 0 fois 1, c'est 0. On marque la limite numéro 26, la limite quand x tend vers 0, tangente 5x sur sinus 6x. كنا شفنا في لو كور la limite quand x tend vers 0 sinus de ax sur ax, ركز معايا ax sur ax égale à 1. Et la limite quand x tend vers 0 tangente de ax sur ax égale aussi 1. هنا ما عنديش sur 5x وهنايا sur 6x، يعني كيفاش نديرو؟ حنا غادي نحاولو نجبدوهم. يعني شنو نديرو؟ x طون فير 0 نكتبو بحال هكا وندير سينوس سي اكس سور سي اكس. بما اني درت سي اكس غادي ندير هنايا فوا سي اكس بحال ما درت والو. واش متفقين؟ وهنايا ندير طونجونت دو 5 اكس سور 5 اكس فوا 5 اكس، هنا كذلك بحال ما درت والو. هذه كامله قلنا لا تعطينا اللي هي 1، وهذه كامله كذلك دابخي لو كور كذلك 1. غتمشي ليا الاكس مع الاكس وتبقى 5 sur 6 car la limite quand x tend vers 0 tangente 5x sur 5x c'est 1 et la limite quand x tend vers 0 sinus 6x sur 6x c'est 1. ونمروا la limite numéro 27, la limite quand x tend vers 0, 1 moins cosinus de x sur sinus carré de x. هنا كنشوفوا 1 moins cosinus de x كنتفكروا واحد لا ليميت كنا شفناها في لو كور. la limite quand x tend vers 0, 1 moins cosinus de x sur x carré égale 1 demi. هادشي شفناه في لو كور.
ياك. مي انا شنو ناقصاني سور اكس كاري، يعني نحاول نديرها. شوف معايا، نكتب لا ليميت كون اكس طون فير زيرو، وندير ان موان كوسينوس دو اكس سور اكس كاري. بما انني هنا كرييت اكس كاري غادي ندير فوا اكس كاري بحال ما درت والو. هنا تبقى لي سينوس كاري دو اكس بحال هكا. هادي عرفناها شحال كتعطينا، اللي هي ان دومي. دابا شنو بقى ليا؟ نكتب لا ليميت كون اكس طون فير زيرو، واضح. ندير ان موان كوسينوس دو اكس سور اكس كاري. هادي هي حطيتها هنايا فوا، غتبقى ليا فوا اكس كاري سور سينوس كاري دو اكس. متفقين؟ اللي هي اكس سور سينوس دو اكس لو تو او كاري. واش متفقين؟ اللي هي ان سور سينوس دو اكس سور اكس لو تو او كاري. هادي راهي هادي. واش متفقين؟ ديال فهمتوها راه مزيان. غادي نجي نكتب مباشرة هنايا هكذا ان سور سينوس دو اكس سور اكس لو تو او كاري. واش متفقين؟ يعني الا تبعتي غير هاد المسار هذا راه تفهم، ماشي شي حاجة صعيبة. غادي نحيدو علينا هاد الشيء هكذا. هادي عرفناها في لو كور اللي كتعطينا اللي هي ان دومي، وهادي اللي كتعطينا اللي هي ان. شنو تبقى ليا؟ غتبقى ان سور ان كاري اللي هي ان، اي ان دومي فوا ان اللي هي ان دومي، كار لا ليميت كون x tend vers 0 1 moins cosinus de x sur x carré égale 1 demi, et la limite quand x tend vers 0 sinus de x sur x égale à 1. ونمرو la limite numéro 28, limite quand x tend vers 2 sinus x moins 2 sur x carré moins 4. لا غومبلاسيت بالدو تلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني. خصني نفكر في شي ميثود اخرى. هنا كنشوف عندي سينوس x moins 2 et la limite quand x tend vers 2. انا غادي نخدم واحد لا ميثود جديده اللي كتسمى شونجمون دو فاريابل. شنو هو الشونجمون دو فاريابل؟ حنا كنعرفوا بان لا ليميت كون x tend vers 0 سينوس. شوف غادي نخدم هنا كاع بكرونت اكس صافي. ليميت كون كرونت اكس tend vers 0 سينوس دو كرونت اكس سور كرونت اكس اللي هي هادي كنعرفوها، واش واضح. مي في الزيرو، مي هنا عندي في الدو، يعني ميمكنليش تخدم بهاد لا ميثود هادي، يعني هادي ما خداماش. ولكن كيفاش رجعنا زيرو لا ليميت كون اكس طون فير زيرو؟ يعني كيفاش ندير ليها؟ يلا شوف معايا هادي كيفاش نتعامل معاها. لا ليميت هاد دو هادي غادي نحاول نجيبها لهاد المكان تولي اكس موان دو طون فير زيرو. واش متفقين؟ تولي اكس موان دو طون فير زيرو سينوس دو اكس موان دو سور، حنا كنعرفو اكس كاري موان 4 اللي هي اكس موان 2 فاكتور دو اكس بلس 2. دابا بالامكان نكتب هادي كامله، غادي نسميها باغ اكزومبل، يعني كيف سميناها هنايا ندير اللي هي كرونت اكس اللي هي اكس موان 2 كون اكس طون فيغ 2 كرونت اكس تكون طون فيغ 0. واش راه كنشوفو يعني هادي راه غومبلاسيت بالاكس تعطينا اللي كتقول 0 يعني طون فيغ 0. مي اكس راه طون فير 2، ولكن ملي جبت هاد دو لهنا شنو بقى ليا؟ بقى ليا زيرو، يعني كرونت اكس طون فير زيرو. واش متفقين؟ يعني فيما لقيت اكس موان 2 غادي نغومبلاسيها باش بالكرونت اكس. لاحظ معايا شنو نكتب. لا ليميت كون كرونت اكس طون فير زيرو سينوس دو كرونت اكس سور كرونت اكس. هادي باش نعوض الاكس بلس 2. الاكس بلس 2 باش غادي نغومبلاسيها سهله، يعني ما ندير والو. هنا عندنا كرونت اكس اللي هي اكس موان 2. هنا الا بغيت نعرف الاكس بلس 2 شنو تعطينا، غادي نحاول هاد الموان 2 نجيبها لهنا، يعني الاكس شنو هي اكس؟ كرونت اكس بلس 2، يعني فيما لقيت الاكس غادي نغومبلاسيها بكرونت اكس بلس 2 اللي تولي هي كرونت اكس بلس 2 بلس 2 اللي هي بلس 4. هادي شنو قلنا اللي هي كرونت اكس بلس 2. وعرفنا منين جات الموان 2 اللي جبتها لهنا. دابا هادي شنو تصبح ليا اللي هي اكس بيان كرونت اكس طون فير زيرو سينوس دو كرونت اكس
sur grand X fois 1 sur grand X plus 4. هادي عرفناها من قبل اللي هي 1. شنو تبقى ليا؟ اللي هي 1 sur 4. واش متفقين؟ 0 plus 4 c'est 4, donc 1 sur 4. Car la limite quand grand X tend vers 0 sinus de X sur X c'est 1. واضح؟ نمرو لا ليميت نيميرو 29. La limite quand x tend vers pi sur 6, racine 3 sinus de x moins cos x sur x moins pi sur 6. كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد لا ليميت هادي؟ وركز معايا مزيان. لا ليميت quand x tend vers pi sur 6. باش نجاوب على هاد لا ليميت هادي خصني بالضروره نكون عارف دي غولاسيون في لو كور دي كالكول تريغونوميتريك. هنايا كنشوف السينوس وهنا كوسينوس. انا غاسين 3 كتفكرني بشي حاجه وهنا كاين واحد الان. غاسين 3 ناقصها شي حاجه. شنو ناقصها سور 2 باش تولي غاسين 3 سور 2. عارف شكون اللي كيعطيني غاسين 3 سور 2؟ وانا كنشوف بي سور 6. حنا كنعرفو كوسينوس بي سور 6 اللي هو غاسين 3 سور 2 والسينوس بي سور 6 اللي هو 1 دومي. يعني هنايا راه كاينه 1 لا ديفيزيت هنا على 2 و ديفيزيت هنا على 2 غادي تولي عندي راه هي الكوسينوس بي سور 6 اي سينوس بي سور 6. انا نشرح لكم. انا غادي نفاكتوريزي ب 2 واخا ما كايناش اللي تولي غاسين 3 سور 2 سينوس دو اكس موان زان دومي لان فاكتوريزيت ب 2 كوسينوس دو اكس. هادي فاكتوريزاسيون صحيحه سور اكس موان بي سور 6. واضح؟ كيف قلت لكم غاسين 3 سور 2 راه هي كوسينوس بي سور 6. غادي نغومبلاسيها. ليميت كون اكس تون فير بي سور 6 دو فاكتور كوسينوس بي سور 6 فوا سينوس دو اكس موان سينوس بي سور 6 فوا كوسينوس دو اكس. وهاد لا غولاسيون كنتو شفتوها في لو كور دو تريغونوميتري اللي هي سينوس de A fois cos B moins cos A sin B et sinus de A moins B. Sinus de A moins B اللي هي sin A cos B moins cos A sin B. هنا كيف كتشوفوا معايا شكون اللي كيلعب الدور ديال A اللي هو الاكس والدور ديال البي اللي كيلعبوا اللي هو بي سور 6. هنا كوس سين ا يعني سين اكس ها هي كوس بي كوس بي سور 6. خصني نلقى هنايا سينوس ديال بي سور 6 يعني سينوس بي سور 6 ها هي اي كوس دو اكس ها هي سور اكس موان بي سور 6. كتعطينا لا ليميت كون اكس طون فير بي سور 6 de facteur sinus. قلنا ال A شنو هي x moins p sur 6. واش متفقين؟ هي ال A اللي هي x وال B اللي هي p sur 6 sur x moins p sur 6. شنو ندير في هاد الحالة؟ حنا كيف كتعرفوا ما عنديش شي ليميت في البي سور 6 مي بالامكان ندير شونجمون دو فاريابل كيف من قبل. ندير لا ليميت كون تي طون فير 0 وغادي تكون تي في هاد الحالة اللي هي اكس موان بي سور 6 يعني هادي الا جبتها لهنا تولي اللي هي اكس موان بي سور 6 عوضت الاكس موان بي سور 6 بالتي يعني بالامكان. وفيما لقيت الاكس موان بي سور 6 غادي نغومبلاسيها باش بالتي اللي تولي سينوس دو تي سور تي. حنا كنعرفو سينوس دو تي سور تي اون 0 اللي هي 1 يعني تبقى في لا ريبونس سي 2 car la limite quand t tend vers 0 sinus de t sur t égale à 1. واش متفقين؟ ونمرو لا dernière limite. La limite quand x tend vers 1 x plus x carré plus x à la puissance 3 jusqu'à x à la puissance 1 moins 1 sur x moins 1. كيفاش غادي نجاوب على هاد لا ليميت هادي؟ يلا فكر معايا مزيان. هنا كيف كنشوفوا يعني لا حطيت الان اللي هي بار اكزومبل اللي هي 3 يعني الا كانت الان اللي هي 3 ياك شنو غتكون؟
هي اكس بلس، شوف لي غير هادشي اللي لداخل، هي اكس بلس اكس كاري، يعني الان تحبس في التخوا، يعني تكون اكس على بويسونس 3 هي الفينال ديالها، يعني ما غاديش نزيد اكس على بويسونس 4 بلس اكس على بويسونس 3 موان 3، هادشي اللي غادي يكون. مي الا كانت 4 غادي نمشي حتى لاكس على بويسونس 4 موان 4. يعني اللي بغيت نوضح لك بان هنا شنو غادي يكون عندي، بالامكان هاد موان 3 نكتبها اللي هي موان زان موان زان موان زان، يعني وكل وحده غادي نجر ليها موان زان ديالها صافي، باش في الاخير ندير لا فاكتوريزاسيون اللي كنعرفها، غتولي اكس موان زان هكذا بلس اكس كاري موان زان بلس اكس على بويسونس 3 موان زان، ولا كانت 4 تكون بلس اكس على بويسونس 4 موان زان، وحنا غاديين يعني شحال ما درتي هنا في البويسون شحال ما تكون عندك من موان زان. واش فهمتوني ولا لا؟ دابا هنا عندي حتى على بويسونس ان، هنا شنو غادي ندير، غادي تكون موان زان موان زان موان زان الى غير ذلك. شوف معايا شنو غادي نكتب، هي لا ليميت كون اكس طون فيغ ان، قلنا هاد موان ان راه هي موان زان موان زان موان زان الى غير ذلك، غتكون اكس موان زان هي الاولانيه بلس اكس كاري موان زان بلس اكس على بويسونس 3 موان زان بلس اكس على بويسونس 4 موان زان، وحنا غاديين صافي حتى نوصل لياش حتى الاكس على بويسونس ان موان زان. واش متفقين؟ يعني الا كانت كيف قلت لكم هاد الان اللي هي 4 غتكون اكس موان زان اكس كاري موان زان اكس على بويسونس 3 موان زان اي اكس على بويسونس 4 موان زان. مي حنايا ما عارفين شنو هي داك الان، غادي نخليوها هكا صافي، يعني على حساب كل ان شنو غتكون سور اكس موان زان. هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي اكس كاري موان زان اكس على بويسونس 3 موان زان جوسكا اكس على بويسونس ان موان زان، وحنا عارفين بلي اكس كاري موان زان راه هي اكس موان زان فاكتور دو اكس بلس 1 اي اكس على بويسونس 3 موان زان هي اكس موان زان فاكتور دو اكس كاري بلس اكس بلس 1 اي اكس على بويسونس 4 موان زان هي اكس موان زان فاكتور دو اكس على بويسونس 3 بلس اكس كاري بلس اكس بلس 1. يعني فهمتوا كيفاش كنقوم بلا فاكتوريزاسيون ديال هاد لي سيتي روماركابل. يعني مثلا لا خديت اكس على بويسونس 7 موان زان شنو غتكون اللي هي اكس موان زان، هاد البويسونس تنقسم منها وحده اللي تبقى اكس على بويسونس 6 وتبقى هابطه اكس على بويسونس 5 اكس على بويسونس 4 اكس على بويسونس 3 اكس كاري بلس 1. مي الا كانت عندي اكس على بويسونس 1 موان زان شنو غادي ندير، هي اكس موان زان فاكتور دو اكس على بويسونس ان موان زان بلس اكس على بويسونس ان موان 2 جوسكا 1. ودي لا فاكتوريزاسيون اللي كتلاحظ باللي كاملين فيهم اكس موان زان، وما نساش هادي فيها اكس موان زان هادي اكس موان زان هادي اكس موان زان، يعني كاملين بامكاني نفاكتوريزي باش بالاكس موان زان. لاحظ معايا بلا نفاكتوريزي بالاكس موان زان شنو يبقى ليا، فهاد الاولى غادي تبقى 1، في الثانيه غادي تبقى اكس بلس 1، في الثالثه غادي تبقى هي اكس كاري بلس اكس بلس 1. وحنا غادي شوف معايا غادي نحيد عليا هادشي اللي تعطينا شحال غتبقى، قلنا هنا كذلك جوسكا x à la puissance n-1 plus x à la puissance n-2 يعني حتى هكذا. وهذه هي الفاكتوريزاسيون ديالنا sur x moins 1. بإمكاني دابا نسامبليفي بالإكس موان 1 شنو غتبقى ليا لا ليميت كون x طون فيغ 1 plus x plus 1 plus x carré plus x plus 1 jusqu'à x à la puissance n-1 plus x à la puissance n-2 jusqu'à 1. هنا لا لاحظتوا معايا ملي نغومبلاسي بال1 شنو غادي تكون، ملي نغومبلاسي بال1 تكون 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 جوسكا بلس ان. واش متفقين؟ هاد لا سوم اللي كتشوفوا سي لا سوم دي تيرم كونسيكوتيف دين سويت اريتميتيك، مجموع حدود متتابعه لمتتاليه حسابيه، وكنا شفناها
في لو كور 18 نيميريك شنو كنا كنديرو باش نحسبو هاد لا سوم هذا لو بروميير تيرم بلس لو ديرنيير تيرم 1 بلس 1 فوا لو نومبر دو تيرم. شحال هو لو نومبر دو تيرم؟ كنا كنديرو 1 موان 1 بلس 1 اللي تعطينا اللي هي 1. باش متفقين كنا كناخدو لانديس الاخراني موان لانديس الاولاني بلس 1. كيف كتشوفوا عندي 1 موان 1 بلس 1 يعني اللي هي 1 سور 2. ودي لا ريبونس ديالنا. نتمنى تكون واضحه ومفهومه بالنسبه لكم هاد لا ريبونس، ونتمنى يكونوا مفهومين هاد لي ليميت كاملين. الا كان عندكم شي اقتراح ولا شي اشكال في شي ليميت خليوه ليا في لي كومونتير لتحت، حتى نتلاقاو في فيديو قادم. تهلاو في راسكم، مع السلامه.